معكم الاخوان، كيف بقيتوا؟ بخير؟ مزيان؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في صحة جيده. المهم الاخوان، كنبغي نشكر الناس بزاف اللي اشتركوا معنا في القناه، والناس اللي مازال ما اشتركوش معنا في القناة كيهمهم هذا المحتوى ديال السيارات المستعمله، فضلا ليس امرا يشتركوا معنا، راه كلنا كنلوحوا فيديو جديد ومرحبا بالجميع الاخوان. المهم الاخوان، ما نطولش عليكم الفيديو بزاف. اليوم كنتواجدوا في السوق الاسبوعي ديال مدينة فاس ديال السيارات المستعمله. المهم الاخوان، نحاول نعطيكم les détails ديال السيارات والسيارات اللي متوفرة في السوق من ناحية النقا ديالها، من ناحية الثمن ديالها، ومرحبا بالجميع الاخوان. المهم اخوان، معكم سيدي، كيف بقيتي؟ بخير؟ مزيان؟ الله يخليك. ممكن تقدم لنا السيارة ديالك؟ مرحبا. فيات باليو، طاليان ماشي برازيل، موديل 2001، العامره l'assistée، jauge électrique، نويمرات d'origine، كلشي في امان الله وحده. ما شاء الله. السيارة يعني الاصلاح ما كاينش. ما شاء الله. بالنسبة للصباغه من داخل، الصباغه ديال الدار مع على برا c'est normal، 2003 راه مصبوغه مع على برا، les accidents ما كايناش. شحال الثمن ديالها؟ الثمن كنقولوا 3.5 قبل النقاش. مرحبا. كتواجد فاس في نرجس. مرحبا. بالنسبة للهاتف 0771 72 62 83. شكرا. مرحبا مرحبا. ندوروا بالسيارة وما يكون غير الخير ان شاء الله. مرحبا. ليس كما كتشوف معنا الاخوان، السيارة ما شاء الله النقاوه، السيارة راه العامره الاخوان، ان شاء الله السيارة داويه على راسها الاخوان. انتم الاخوان بالنسبة les garnitures ديالها تبارك الله مازال نقية. كيقلب على السيارة انه يهز رجيلاتو الاخوان. مرحبا. راه هذه هي السيارة اللي غادي توالمو باليو ما شاء الله. القهوة ديالها الاخوان 10 على 10. اللي كيقلب على الاصل الاخوان راني كنجيب لكم الاصل ولله حاشمنا. هانتوما الاخوان بالنسبة للطبله ديالها coffre، النقاوه الاخوان ما شاء الله. الله يسخر المولا اللي غادي تكسب له ان شاء الله. هانتوما الاخوان بالنسبة للمقاعد الخلفية ديال السيارة هما ما شاء الله، les garnitures ديالها مازالين جدادين، الصالون فيها مازال نقي. نتوما الاخوان شوفوا المقاعد الامامية ديال السيارة، شوفوا ما شاء الله les garnitures الاخوان. السيارة المليح المليح اللي كيقلب على المليح الاخوان، راني كنصور لكم غير المليح، كنحاول نعطيكم السيارات اللي مزيانين في السوق. ما تبخلوش علينا بالاشتراكات ديالكم واللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينة الاخوان. نتوما الاخوان شوفوا ما شاء الله النقاوه ديالها، اللهم بارك. السيارة كتواجد في مدينة فاس الاخوان، اللي مهتم يتواصل بمولاها والله يسخر لكم الامور الاخوان. خويا كيف بقيتي؟ بخير؟ مزيان؟ الله يحفظك. ممكن تقدم لنا السيارة ديالك؟ مرحبا خويا، هذه سانديرو 2018 الموديل ديالها. بالنسبة لل kilométrage شحال ضاربه؟ ضاربه 390,000. ما شاء الله. الصباغه ديال الدار؟ هنا فيها رويتشيس. واخا خويا، وكالة ولا carte grise؟ وكالة. ما شاء الله خويا. ممكن تخلي النمرة ديالك للمتتبعين اللي بغا يتصل بك؟ مرحبا خويا. 06 07 91 21 95. واخا خويا، شحال الثمن ديال التالي اخويا هذه؟ 7.5. فيها مقاده ضروري فيها. الله يساعدك. مرحبا. الله يساعدك. انتم الاخوان كما كتشوفوا معنا السيارة تبارك الله النقاوه، فيها الويتاج ديال الصباغه كما سمعتوا الاخوان. من السيارة مازال تبارك الله جديدة، مازال نقية. اللي مهتم ولا شي حاجة يتواصل مع مولاها. هانتوما الاخوان راه النمرة راه دايرها اللور. هانتوما الاخوان المهم الاخوان اكتشفوا السيارة من داخل، ما يكون غير الخير ان شاء الله. بسم الله. هانتوما الاخوان بالنسبة les garnitures ديالها، السيارة تبارك الله مازال نقية اخوان. هانتوما الاخوان بالنسبة لل kilométrage شحال ضاربه، الطابلو مازال فيها نقية الاخوان، كوسانات ديالها مازال نقيين. بالنسبة لل plafond ديالها تا هو مازال نقي الاخوان. السيارة تبارك الله مليحة. شوفوا المقاعد الخلفية ديالها الاخوان، les garnitures ديال المقاعد الخلفية ديالها. الصالون ديالها من الداخل الاخوان. تبارك الله ما شاء الله السيارة مازال نقية. شوفوا ال coffre ديالها الاخوان. ال coffre الله يحفظك. سمعوا على ما حنا السيد الاخوان ال coffre ديالها. جو ما شاء الله الاخوان النقاوه ديالها. السيارة تبارك الله مازال نقية بالنسبة لل coffre ديالها. انتم الاخوان بالنسبة للطبله ديالها الاخوان. السيارة تبارك الله مازال نقية نقاوه. كيقلب على المليح الاخوان، راه هو هذا المليح. اللي مهتم الاخوان يتواصل مع مولاها ولا يسخر لكم الامور. بالنسبة للمقاعد الخلفية ديال الجهة الاخرى الاخوان، les garnitures ديالها مازالين نقيين. الصالون ديالها من الداخل. نتوما الاخوان كنحاول نعطيكم les détails ديال السيارة. بالنسبة للمقاعد الامامية ديالها ها les garnitures الاخوان. نتوما الاخوان بالنسبة للطابلو ديالها كلشي مازال فيها نقية الاخوان. اللي مهتم الاخوان يصوني على مولاها ومرحبا. نتوما الاخوان السلام عليكم خويا، كيف بقيتي؟ بخير اخويا، الله يسهل عليك. الله يحفظك اخويا. قدم لنا خويا السيارة ديال لوغان 2010. فيها الصباغه من على برا، موديل مزيان، بنوات جداد، العامره toutes options، la clim والزجاج على اربعة، والثمن فيها مزيان شي 9600. بالنسبة لل kilomètre شحال ضربوا؟ شي 280,000. origine ديالها سير فين عجبك. مرحبا الله يسهل عليك. المهم نضرب شي دويره على السيارة ومرحبا الله يسهل عليك خويا الحبيب. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا معنا السيارة ما شاء الله نقية مصبوغه الاخوان، راه معاوده الصباغه. هانتوما الاخوان بالنسبة للصباغه ديال السيارة راه معاوده، لان النقاوه الاخوان بالنسبة les garnitures ديالها مازال نقيين. طابلو يعني واخا الاخوان معاوده في الصباغه على برا، المهم السيارة من الداخل مازال تبارك الله نقية، بالنسبة للطابلو ديالها، بالنسبة لل plafond. الاخوان المقاعد الخلفية ديال السيارة، ال garnitures ديالها. انتم الاخوان مرحبا خويا. بالنسبة لل coffre ديال السيارة الاخوان، شوفوا ما شاء الله والنقاوه. نتوما الاخوان بالنسبة les garnitures ديالها ديال الجهة الاخرى ديال المقاعد الخلفية ديال السيارة. ها les garnitures الاخوان ديال الباب اللي من جهة الشيفور. هانتوما الاخوان بالنسبة لل kilométrage ديالها الاخوان. الاخوان كما كتشوفوا معنا المحرك ديال السيارة مازال تبارك الله نقي، كلشي مازال فيها original. نتوما الاخوان بالنسبة لل capot ديالها ما شاء الله السيارة مازال جديدة نقية الاخوان. اللي بغى الاخوان انا غنخلي لكم النمرة ديال مولاها يتواصل معاه الله يسخر الامور. خويا ممكن تعطينا النمرة ديال الهاتف ديالك؟ مرحبا. الله يسهل. 06 49 66 30 97. يلا خويا. المهم الاخوان كانت هي ديال السيارة ديال اليوم الاخوان، ومرحبا بالجميع الاخوان. السلام عليكم سيدي، كيف بقيتي؟ بخير؟ مزيان الله يسعدك. ممكن تعطينا les informations ديال السيارة ديالك؟ هذه Ford Fusion automatique 2016، kilométrage 180,000، l'état ديال الطوموبيل مزيان، toutes options. تبارك الله تبارك الله. ممكن تخلينا النمرة ديال الهاتف ديالك؟ 06 63 88 91 22. شحال طالب في الثمن؟ 15 ونص. تبارك الله ما شاء الله. المهم اخويا نضربوا دويره على السيارة ما يكون غير الخير، الله يسهل. انتم الاخوان بالنسبة للسيارة ما شاء الله القهوة ديالها 10 على 10 الاخوان، كلشي مازال فيها original، الصباغه ديال الدار الاخوان. انتم الاخوان بالنسبة les garnitures ديال السيارة ما شاء الله العامره الاخوان. انتم الاخوان من ناحية الطابلو ديالها كلشي مازال فيها نقي. انتم الاخوان بالنسبة للمقاعد الخلفية ديال السيارة، بالنسبة لل plafond ديالها الاخوان مازال كلشي فيها نقي. تبارك الله السيارة المليح، السيارة تبارك الله داويه على راسها الاخوان. بالنسبة لل coffre ديال السيارة الاخوان، السيارة كما كتشوفوا الاخوان السيارة عائلية، يعني ديال مولاها ماشي بيع وشرايه الاخوان. جايبه الكاميرا ديالها الاخوان كما كتشوفوا، ها هي. ان شاء الله السيارة المليحه الاخوان. انتم الاخوان بالنسبة les garnitures ديال الجهة الاخرى، المقاعد الامامية ديالها الاخوان، les garnitures ديالها مازالين جدادين، الصالون مازال فيها جديد ما شاء الله. السيارة العامره الاخوان الاوتوماتيك. المهم الاخوان اللي مهتم التواصل بمولاها ولا يسخر لكم الامور الاخوان. السلام عليكم خويا، كيف بقيتي؟ بخير مزيان. ممكن تقدم لنا السيارة ديالك؟ مرحبا خويا، هذه Berlingo موديل 2022. العامره هذه toutes options. تبارك الله. بالنسبة لل kilométrage شحال ضاربه؟ 114 ما شاء الله. بالنسبة واش وكالة ولا carte grise؟ وكالة خويا. مرحبا خويا. شحال الثمن ديالها؟ الثمن 21 ونص كنقولوا فيه. مرحبا، ما يكون غير الخير. المهم اخويا نضربوا دويره على السيارة ما يكون غير الخير. الله يسهل. مرحبا. المهم الاخوان Berlingo ما شاء الله النقاوه ديالها 10 على 10، الصباغه ديال الدار الاخوان كلشي مازال فيها نقي، العامره الاخوان. ها les garnitures ديالها كما كتشوفوا معايا نتوما الاخوان. بالنسبة للطابلو ديالها تبارك الله المليح المليح. ها انتم الاخوان شحال دابا من كيلومتر. اللي كيقلب على المليح الاخوان راني كنشوف كنحاول نعطيكم les détails ديال السيارة والسيارات اللي مزيانين في السوق الاخوان، اللي كنصور لكم باش تكونوا عارفين. ما نقدرش انني غير نقبط ونصور ونتحاش مع المتتبعين ديالي. هانتوما الاخوان بالنسبة لل Berlingo الاخوان السيارة ما شاء الله نقاوه، les garnitures ديالها الاخوان مازالين جداد، كلشي مازال فيها نقي. هانتوما الاخوان شوفوا المقاعد الخلفية ديال السيارة. نتوما الاخوان ما شاء الله السيارة مازال نقية الاخوان. تمام الاخوان. بالنسبة لل coffre ديالها الاخوان، شوف ما شاء الله السيارة نقاوه الاخوان، نقاوه. شي كيقلب على المليح راه هو هذا المليح. شوف ما شاء الله نقاوه الاخوان ديالها. واللي مهتم الاخوان النمرة ديال الهاتف ديالها. تما الاخوان تما الاخوان ما شاء الله السيارة النقاوة الاخوان. خويا كيف بقيتي بخير؟ الحمد لله مزيان الله يسترك. ممكن تقدم لنا السيارة ديالك؟ 2019 سيتروين العامره من غير جوانطات، ضاربه 140,000 kilométrage. بالنسبة للثمن ديالها؟ الثمن ديالها شي 11800. مرحبا، ممكن تخلينا رقم الهاتف ديالك؟ مرحبا، 06 67 97 96 69. شكرا. مرحبا، ندورو بالسيارة ما يكون غير خير اخويا. الله يحفظك. خويا كما كتشوفوا معنا السيارة تبارك الله الصباغه ديال الدار جديدة ما شاء الله، نلقاو اللي كيقلب على المليح راه هو هذا الاخوان. بالنسبة les garnitures ديالها مازال نقيين، الطابلو ديالها مازال جديد الاخوان. هانتوما الاخوان بالنسبة للسطح ديالها كلشي مازال فيها نقي الاخوان. بالنسبة للمقاعد الخلفية ديال السيارة الاخوان، هانتوما les garnitures ديالها مازال نقيين الاخوان. هانتوما الاخوان السيارة تبارك الله داويه على راسها. ديما يتم الاخوان يتواصلوا مع السيد. مرحبا بالجميع الاخوان. بالنسبة لل coffre ديالها ساكن وجده عنده محل، السيارة ديالها السيارة تبارك الله الاخوان مازال نقية. القهوة ديال الدار الاخوان هانتوما. لما يتم الاخوان يتواصل مع مولاها الله يسخر لكم الامور. كنحاول نعطيكم les détails ديال السيارة الاخوان. ثم الاخوان بالنسبة للمقاعد الخلفية ديال السيارة ديال الجهة الاخرى، هذه garniture ديالها. ثم الاخوان السيارة تبارك الله المليح. ثم الاخوان المقاعد الامامية ديال السيارة بالنسبة les garnitures ديالها 2 على 4 الاخوان. السيارة تبارك الله راه العامره، الطابلو ديالها هادي. المهم الاخوان يتواصلوا بمولاها الله يسخر لكم الامور الاخوان. ما تبخلوش علينا الاخوان بالاشتراك ديالكم واللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينة الاخوان. اقسم بالله على الحرارة وكنصور لكم غير باش تشوفوا الاخوان وتكتشفوا معنا السيارات اللي موجودة في السوق. واللي ما يهتم ياخذ شي طوموبيل مرحبا الاخوان. كنحاول نعطيكم les détails ديال السيارات الاخوان. الله يسخر الاخوان. ماشي بخير الله يبارك الله يرحم الوالدين. ممكن تقدم لنا السيارة ديالك؟ فورد فيستا مستعمرة première main، الموديل ديالها 2015، ضربه 131,000. تبارك الله. الصباغه ديال الدار؟ الصباغه ديال الدار كلشي نقي، ما كاينش لا قصيدة لا حتى حاجة الحمد لله. بالنسبة للثمن ديالها؟ الثمن ديالها كنقولوا 9700 ان شاء الله. خويا ممكن تخلينا رقم الهاتف ديالك اللي بغا يتواصل بك؟ 06 04 79 28 18. مرحبا خويا، ندورو في السيارة ما يكون غير الخير اخويا. الله يحفظك لسان. تما اخوان كما كتشوفوا معنا السيارة تبارك الله الصباغه ديال الدار كلشي مازال فيها original الاخوان. ثم الاخوان كتشوفوا السيارة من داخل الاخوان. الاخوان بالنسبة les garnitures ديالها مازال جداد، ما شاء الله. تما الاخوان بالنسبة الطابلو ديالها، السيارة تبارك الله داويه على راسها الاخوان. المقاعد الخلفية ديال السيارة les garnitures ديالها مزيان نقيين الاخوان. بالنسبة للسيارة نص عمارة، الصباغه ديال الدار الاخوان، ال plafond ديالها المساند ديالها الاخوان. اللي مهتم الاخوان يتواصل مع مولاها ولا يسخر لكم الامور. شوفوا ال coffre الاخوان ديال السيارة، هانتوما الاخوان بالنسبة لل coffre ديال السيارة ما شاء الله القهوة ديالها 10 على 10. بالنسبة للطبيله ديال السيارة الاخوان هانتوما السيارة ما شاء الله داويه على راسها الاخوان. اللي بغى نلقاو المليح راه هو هذا الاخوان. هانتوما الاخوان شوفوا المقاعد ديال السيارة ديال الجهة الاخرى الاخوان. هانتوما اخوان ال garniture ديالها، السيارة ما شاء الله القهوة ديالها الاخوان 10 على 10. اللي مهتم الاخوان يتواصل مع مولاها ولا يسهل لكم الامور الاخوان. كما الاخوان بالنسبة للمقاعد الامامية les garnitures ديالها مزيان نقيين، كلشي ما شاء الله فيها نقي جديد الاخوان. السيارة ضروري قابله للنقاش الاخوان. اللي مهتم يتواصل مع مولاها الله يسخر لكم الامور. خويا كيف بقيتي؟ بخير مزيان امورك هانيه الله يسهل. ممكن تقدم لنا السيارة ديالك؟ هذه الاكسنت موتور N6 الموديل ديال 2016 ضربه 158,000. الصباغه ديال الدار؟ الصباغه فيها شي retouchات وصافي. مرحبا. المهم شحال الثمن ديالها؟ شحال الثمن ديالها؟ فيها شي 10 و8. ضروري تقعد مع المتتبعين. ضروري اخويا اللي جا عندك مرحبا. الله يسعدك. خلينا النمرة ديال الهاتف ديالك. 06 08 74 26 75. مرحبا. نضرب السيارة وما يكون غير الخير. الله يحفظك. انتم الاخوان بالنسبة السيارة الاخوان ما شاء الله فيها شي رويتات الاخوان، mais السيارة مازال تبارك الله نقية. نكتشفوا السيارة من الداخل، السيارة تبارك الله راه العامره، زجاج على 4 الاخوان. هانتوما الاخوان بالنسبة ال plafond ديالها، الطابلو ديالها، كلشي مازال فيها نقية الاخوان. شحال الثمن يا معلم؟ السلام عليكم. عليكم السلام. هانتوما الاخوان les garnitures ديال المقاعد الخلفية ديال السيارة ما شاء الله الاخوان، كلشي مازال فيها نقي. شوفوا ال coffre ديال السيارة الاخوان يحلوا لنا. هانتوما الاخوان شوف ما شاء الله النقاوه. تفضل. هانتوما الاخوان بالنسبة للطبله ديال السيارة ما شاء الله مازال نقية. تمام الاخوان، اللي مهتم الاخوان يتواصل مع مولاها. بالنسبة للمقاعد الخلفية ديال الجهة الاخرى الاخوان، les garnitures ديالها مازال نقيين، مش مازال فيها نقاء الاخوان. هانتوما ما شاء الله المقاعد الامامية les garnitures ديالها، شوف ما شاء الله الاخوان نقاوه. الاخوان كنحاول نعطيكم les détails ديال السيارة. شوفوا الاخوان اللي مهتم يتواصلوا مع مولاها ولا يسخر لكم الامور. الاخوان السلام عليكم سيدي، كيف بقيتي؟ بخير. مرحبا خويا. ممكن تقدم لنا السيارة ديالك؟ خويا السيارة فورد كوغا موديل 2014 ديوانه 2016 titanium plus العامره، فيها كلشي، فيها السطوحه، فيها l'automatique، فيها ال démarrage start، فيها ال mains libres، الطوموبيل كلشي فيها نقي، كلشي مزيان، vidange دايراه، 4 البنوات جداد، كلشي نقي، كلشي مزيان ما شاء الله. بالنسبة للثمن ديالها؟ الثمن تنطلبوا 14700 ما شاء الله. ضروري فيها ال réglage ان شاء الله. خلينا الرقم ديال الهاتف ديالك ما يكون غير الخير. 06 69 09 58 09. الله يسهل. نضربوا دويره الطوموبيل ما يكون غير الخير. الله يسهل عليك. نحن الاخوان بالنسبة للسيارة ما شاء الله الصبغه ديال الدار الاخوان كلشي مازال فيها original. الاخوان موجودة في مكناس. بالنسبة للسيارة راه موجودة في مدينة مكناس الاخوان، اللي مهتم يتواصل مع مولاها مرحبا بكم الاخوان. الاخوان اكتشفوا السيارة من الداخل. الاخوان السيارة تبارك الله العامره 2 على 4 فيها الاخوان. شوف ما شاء الله النقاوه الاخوان ديالها. بالنسبة لل kilométrage الاخوان شحال ضاربه السيارة تبارك الله الاوتوماتيك الاخوان العامره. الاخوان اسمع المقاعد الخلفية ديال السيارة les garnitures ديالها. انتم الاخوان ما شاء الله السيارة المليح المليح اللي كيقلب على المليح الاخوان راه هو هذا. ما شاء الله السيارة العامره الاخوان، الصبغه ديال الدار، النقاوه ديال الاخوان 10 على 10. هانتم الاخوان بالنسبة الطويلة ديالها الاخوان مازال فيها كلشي original. هانتم الاخوان اللي مهتم يتواصل مع مولاها والله يسخر لكم الامور الاخوان. الاخوان الاخوان السيارة تبارك الله النقاوه الاخوان. les garnitures ديال الجهة الخلفية الاخوان. هانتم الاخوان كنحاول نعطيكم les détails الاخوان. مرحبا بالجميع. بالنسبة les jantes ديالها الاخوان مازالين جداد، جايبه العموريه ديالها الاخوان، jantes فيها الومنيوم الاخوان. المقاعد الامامية ديال السيارة ديال الجهة الاخرى الاخوان. بالنسبة les garnitures ديالها ما شاء الله تا هما مزيانين. الطابلو ديالها الاخوان السيارة تبارك الله الاوتوماتيك جايبه السطح ديالها. نتوما الاخوان اللي مهتم يتواصل مع مولاها والله يسخر لكم الامور. سيدي كيف بقيتي بخير؟ مزيان امور هانيه الله يخليك الله يرحم الوالدين. ممكن تقدم لنا السيارة ديالك؟ Opel Adam essence موديل 2019 full option، فيها ال climat digitale، فيها limiteur vitesse، régulateur، جوينطات الومنيوم، double couleur داخل، semi-cuir، الصباغه d'origine، ضربه 61000. هذا هو اللي عطى الله. الموديل الموتور فيها 1.2. تبارك الله. بالنسبة للثمن ديالها؟ الثمن اخويا 10700 10700. مرحبا. ممكن تخلي لنا رقم الهاتف ديالك؟ 07 77 88 61 99. مرحبا. نضربوا دويره في السيارة من الخير. الله يحفظك. انتم اخوان كما كتشوفوا معنا السيارة تبارك الله ما شاء الله الصباغه ديال الدار كلشي مازال فيها original الاخوان. انتم الاخوان بالنسبة اللي مهتم يتواصل مع مولاها وما يكون غير خير ان شاء الله الاخوان. هانتوما كتشوفوا معنا السيارة تبارك الله النقاوه ديالها 10 على 10، كلشي مازال فيها original الاخوان. هانتوما الاخوان les garnitures ديالها ما شاء الله السيارة نقية. بالنسبة للصالون ديالها الاخوان ها هو. هانتوما الاخوان السيارة ما شاء الله الإخوان، يعني مولاها ماشي بياع وشراي، كسبها مهلي فيها الإخوان. اللي كيقلب على المليح الإخوان راه هو هذا المليح. هانتوما الإخوان بالنسبة لل coffre ديال السيارة الإخوان، هانتوما الإخوان كلشي مازال فيها نقي الإخوان، كلشي مازال فيها original. هانتوما الإخوان اللي مهتم الاخوان يتواصل مع مولاها وما يكون غير خير. هانتوما الاخوان شوفوا المقاعد. الامامية ديال الجهة الاخرى الاخوان. شوف ما شاء الله الاخوان النقاوه ديالها 10 على 10، les garnitures فيها جداد، كلشي مازال فيها نقي. هانتوما الاخوان، هانتوما الاخوان السيارة تبارك الله راه deux portes الاخوان. هانتوما الاخوان اللي مهتم الاخوان تواصل مع مولاها ولا يسخر لكم الامور الاخوان. الاخوان السلام خويا، كيف بقيتي؟ بخير مزيان؟ بخير الحمد لله بارك الله. ممكن تقدم لنا السيارة ديالك؟ خويا هذه 95 ديوانه 2007. مليح تبارك الله ديال الديزنر ماشي ما شاء الله. هذه جايبه ال assistée جاج électrique فهمتيني، مولا اللي عشرها النوبة الاولى دينا عليه ديرها وكالة ماشي carte grise باش تعرف. هذه عطاونا 4600 فرانك اخويا. الثمن ديالها؟ طالبين 5 ملايين ان شاء الله. طوموبيل ملكه ان شاء الله. المهم ما يكون غير الريحة ديال الدار داكشي ال fourrage ما كاينش، ما يكون غير خير اخويا. الله يسر الامور. خويا بالنسبة للرقم ديال الهاتف ديالك؟ 06 38 00 15 84. ان شاء الله ما يكون غير خير اخويا. نضرب السيارة ما يكون غير الله يسهل. انتم الاخوان كما كتشوفوا معنا السيارة تبارك الله النقاوه، كلشي مازال فيها original الاخوان. الصباغه هذا هو الاخوان، الصباغه راه فيها شي بغيتي تعاودينا الاخوان، mais السيارة تبارك الله مازال نقية الاخوان. الاخوان بالنسبة les garnitures ديالها مازال جداد، كلشي مازال فيها نقي. هانتوما الاخوان بالنسبة للطابلو ديالها، السيارة تبارك الله داويه على راسها الاخوان. هانتوما بالنسبة لل plafond ديالها، هانتوما الاخوان بالنسبة للمقاعد الخلفية ديال السيارة، les garnitures ديالها الاخوان مازالين جدادين. مازال تتحل الباب تيشعل الضد plafond مازال فيها دوريش. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا معنا مازال تبارك الله كلشي مازال فيها original الاخوان. هانتوما الاخوان السيارة تبارك الله ما شاء الله. هانتوما الاخوان بالنسبة للمقاعد الامامية ديال السيارة les garnitures ديالها كلشي تبارك الله مازال فيها نقي، كلشي تبارك الله مازال فيها جديد. اللي مهتم الاخوان يتواصل مع مولاها ولا يسخر لكم الامور. بالنسبة les garnitures ديالها المقاعد الخلفية، هانتوما الاخوان كلشي مازال فيها ما شاء الله. بالنسبة لل coffre ديال السيارة الطبلة كما كتشوفوا معانا، السيارة تبارك الله المليحه الاخوان، المليح المليح مليح ديال ال dix-neuf. كيقلب على النقاوه راه هي هذه النقاوه الاخوان. الموديل ديالها 95، الديوانه ديالها 2007. واللي مهتم الاخوان يتواصل مع مولاها والله يسخر لكم الامور الاخوان. مرحبا بالجميع. السلام عليكم خويا، كيف بقيتي؟ بخير؟ وعليكم السلام خويا، مزيان الله يسهل عليك. الله يحفظك. قدم لنا خويا السيارة ديالك. خويا Duster huit. الموديل ديالها 2014. الصباغه ديال الدار؟ الصباغه ديال الدار. carte grise ولا وكالة؟ لا بسميتي. بسميتي. مرحبا خويا العزيز. شنو الثمن ديالها خويا؟ الثمن تنقول شي 9 عاود شوية. قابله للنقاش. مرحبا بك اخويا العزيز. خويا خلينا النمرة ديال الهاتف ديالك وما يكون غير الخير اخويا العزيز. مرحبا 06 00 67 59 34. مرحبا خويا، نضرب السيارة وما يكون غير الخير اخويا. الله يحفظك. المهم الاخوان كما كتشوفوا معنا السيارة تبارك الله النقاوه ديال الدار الاخوان، النقاوه ديال 10 على 10 الاخوان. هانتوما الاخوان بالنسبة للصباغه ديالها مازال الصباغه ديال الدار الاخوان. مولا الاخوان كاسبها ماشي بيع وشراي. الاخوان بالنسبة les garnitures ديالها الاخوان هانتوما نقيين الاخوان. هانتوما الاخوان بالنسبة للطابلو من الداخل ان شاء الله السيارة داويه على راسها الاخوان. هانتوما الاخوان بالنسبة للسيارة كنحاول نعطيكم les détails ديالها الاخوان. انتم الاخوان بالنسبة للمقاعد الخلفية ديال السيارة، les garnitures ديالها مازال نقيين، كلشي مازال فيها نقي الاخوان. ها انتم الاخوان الترازه ديال الشمال. مرحبا بكم الاخوان. انتم بالنسبة للسطح ديالها الاخوان، شوفوا الكوفخ ديال السيارة. هانتوما الاخوان السيارة تبارك الله راه عائلية الاخوان، مولاها كسبها، كلشي مازال فيها original الاخوان. هانتوما الاخوان les garnitures ديالها مازال نقيين الاخوان، المقاعد الخلفية من الجهة الاخرى. هانتوما الاخوان les garnitures ديال المقاعد الامامية ديال السيارة، ما شاء الله النقاوه الاخوان. السيارة ما شاء الله داويه على راسها الاخوان، هانتوما كما كتشوفوا معانا. واللي مهتم الاخوان عجباتو السيارة يتواصل بمولاها، ومرحبا بالجميع.